السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد في قناتكم ابروندر افيك سهام. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده. اليوم ان شاء الله في المحتوى ديال هاد لا فيديو هادي غادي نخدموا لي دو باج 14 et la page 15 من البروغرام ديالكم ديال الخامس ابتدائي ميز ابرونتيساج اون فرونسي. اذا نبداو على بركه الله. الدرس ديالنا كيتعلق بالليكسيك لوردر الفابيتيك، يعني الترتيب الابجدي ديال الحروف في اللغه الفرنسيه. Alors, ce que je sais, écris ton prénom, de quoi est-il composé? قالوا لنا نكتبوا الاسم ديالنا، لو برينون هو الاسم، بدر، كريم، سعيد، سهام، هبه، مريم، صفاء الى اخره. هادو هما الاسماء ديالنا. مناش انا كتبت هنايا سهام، مناش كيتكون هاد الاسم ديالنا كيتكون من دي لتر. il est composé des lettres، يعني هو كيتكون من حروف، مجموعه ديال الحروف اللي هما اس اي اش ا ام. دي لي لتر دو l'alphabet que tu connais، يعني غادي نقولي لهم نكتبوا لهم لي لتر اللي كنعرفوا، وحنا كنعرفوهم كاملين راه قريناهم من الصغر. الوغ ا بي سي دي او اف جي اش اي جي كا ال ام ان او بي كيو ار S T U V W X Y Z. هادو هما الحروف ديال الفرنسيه. قالوا لنا اكوا سيغ الالفابي، ليش كيصلحوا لينا لي زالفابي. هاد الحروف هادو اش كنديروا بهم؟ كنكونوا بهم كلمات، كنكونوا بهم جمل، كنقراو بهم تكست صافي. دونك انا هنايا قلت لكم الالفابي سيغ ا كومبوزي دي مو او دي فراز، يعني كنكونوا بهم كلمات او لا جمل. Comment sont rangées les lettres de l'alphabet؟ يعني الاسماء او هاد الحروف هادو كيفاش هما مرتبين؟ الوغ هما مرتبين ترتيب ابجدي، يعني من ا حتى لزد. ما يمكن ليناش نخربقوهم، نبداو مثلا ب او ولا بجي ولا بكا، نو كنبداو ب ا حتى لزد، وهذا هو الترتيب ديالهم. دونك غادي نقولوا les lettres de l'alphabet sont rangées par ordre alphabétique، يعني مرتبين ترتيب ابجدي. j'observe et je découvre. عطاونا هنايا لي زالفابي ها هما بلا ما نعاودو نقراهم، قريتهم ديجا. غنمشيو نجاوبو على لي كيسيون. de combien de lettres l'alphabet est-il constitué؟ يعني شحال عندنا هاد الالفابي في الفرنسيه، يعني شحال بهم هما؟ الوغ هما بهم 26 26. دونك غنقولوا les lettres en français sont 26 او l'alphabet sont 26 ياك. relève dans l'alphabet les voyelles. les voyelles هما الحروف اللي كنشكلوا بهم، يعني الحروف ديال الشكل. عندنا 6 en français اللي هما هادو a o u i e y. هادو هما les voyelles حروف الشكل. alors comment l'appelle-t-on les autres lettres؟ les autres lettres يعني B C D R S إلى آخره شنو كنسميهم؟ كنسميهم les consonnes. les consonnes d'accord. alors on a les voyelles عندنا 6، les consonnes عندنا 20 عندنا 20. alors quelles sont les lettres comprises entre J et M؟ يعني شكون هما الحروف اللي جايين ما بين J حتى الام؟ عندنا هانتوما كاينه هي جي وها ام، اللي جايين بيناتهم هي ك و ال. دونك انا كتبت لكم ك و ال. كاين لتر سو تروف افون اف، يعني شكون هما الحروف اللي جاو قبل من اف؟ ها هي اف، اللي جاو قبل منها هما ا بي سي دي او. دونك هما اللي كتبت هنايا. هاد الدرس راه ساهل بزاف. je construis la règle. complète pour construire la règle avec les mots consonne 26, l'alphabet, voyelle, K, W, Q, D, dictionnaire alphabétique. إذن A, B, C نديرو D هادي، E, F, G, H, I, J, K نديرو هادي، L, M, N, O, P, Q نديرو هادي، R, S, T, U, V, W نديرو هادي، X, Y, Z. alors l'alphabet comporte 26 lettres، يعني l'alphabet فيها 26 حرف. نكتبو هنايا l'alphabet est rangé dans cet ordre alphabétique، يعني الحروف في الفرنسيه
مديورين لينا على يعني منظمين لينا ومرتبين ترتيب أبجدي الفابيتيك. 20 كونسون، إذا غنديرو كونسون يعني لي كونسون هما 20 هما هادو، اي 6 فويل 6 فويل دونك 6 ديال لي فويل اللي هما هادو A O E I O U Y اللي هما قلنا حروف الشكل. Dans un dictionnaire les mots sont rangés dans l'ordre alphabétique. مي كنمشيو نقلبو في الديكسيونير مثلا بغينا نلقاو الكلمه ديال اربغ مع ميزون، شكون اللي غنلقاها الاولى؟ نلقى اربغ حيت ا كتسبق ام صافي. هذه هي يعني في الديكسيونير مرتبين لينا الشرح ديال الكلمات حتى هما مرتبين من ا بي وحنا غاديين حتى لزد. غندوزو دابا نشوفو لي زيكزارسيس دو جو مونطرين. اكري لا لتر كي سوي يعني غادي نديرو كل حرف غادي نديرو الكلمه اللي الحرف اللي كيجي من موراه. او شكون اللي كيجي من موراها؟ اف. ام من موراها ان. تي من موراها يو. كيو من موراها ار. يغريك من موراها زد. بي من موراها كيو. دبليو من موراها اكس. جي من موراها كا. ال من موراها ام. و بي من موراها سي. écris la lettre qui précède. دابا غادي نديرو العكس يعني الحرف اللي قبل من هذا الحرف. سي من قبل منها بي. او من قبل منها ان. جي كيكون من قبل منها اي. اش قبل منها جي. اي من قبل منها اش. تي من قبل منها اس. ال قبل منها كا. يو باردون في قبل منها يو. ار قبل منها كيو. و زد قبل منها إيكغيك. رونج سي سيلاب دون لوردر ألفابيتيك. عطاونا هنايا دي سيلاب. شنو هي سيلاب؟ هي كونسون حداها فويل. ملي تنقولو ما لا غا بو او باردون كيو دو جي هادو هما لي سيلاب. الوغ عطاوني هنايا با ما جا سا غا با لا هادو كاملين دي سيلاب اللي فيهم كونسون مع لا لتر مع لا فويل ا. دونك كيفاش غادي نديرو نرتبوهم على حساب شكون الحرف اللي كيسبق. الوغ هنايا بي هو اللي كيكون هو الاول فيهم حيت كنقولوا ا بي. دونك بي هو ثاني حرف من الحروف الابجديه. دونك با من مورا بي سي دي او اف جي. دونك عندي هنايا جا هي اللي من موراه. من مورا تنقولوا جي كا ال. دونك عندي لا هي اللي من موراه. راه دايره سهم هنايا لا حيت راه نسيتها ما كتبتهاش من مرجع. الوغ كنقولوا ال ام موراه مباشره. دونك ما ام ان او بي. دونك با هيا بي عاوتاني مورا كيو ار. دونك غا. اي اس من موراها اللي هي سا. دونك با جا لا ما با غا سا. هنايا عاوتاني عندنا سو بو كو نو فو طو دو. دونك هادو فيهم عندنا حروف لي كونسون معاهم لا فويل او. دونك عاوتاني نفس الطريقه عندنا كو هي الاولى عندنا ا بي سي. موراها دي دونك كنديرو دو. دي عاوتاني كاينه ان نو. من مور ان كيجي او بي دونك بو. من مور بي كيجيني كيو ار اس دونك سو. اس من موراها تي دونك غنديرو طو. وعاد فو هي الاخرى. دونك هذا هو الترتيب ديالهم كو دو نو بو سو طو فو. هادو عاوتاني فيهم او. دونك نفس الطريقه دو هي الاولى تبعها فو تبعها غو تبعها جو تبعها لو كو اي رو. دونك دو فو غو جو لو كو رو. نمشيو لهاد التمرين هذا. Range les mots dans l'ordre alphabétique. Observe la lettre, la première lettre. Donc, عطاوني sport, politique, comédie, art. كيفاش غادي نرتب هاد الكلمات؟ غادي نبدا. شكون اللي فيهم كتبدا ب أ؟
عندي ار، دونك ار هي الاولى هي اللي غتسبقهم. من موراها بي من مورا سي، دونك هنا ما كايناش بي كاينه سي، كاينه كوميدي، دونك سي هما اللي حطوا هنايا كوميدي. دونك بقى ليا سبور اي بوليتيك. شكون اللي كتسبق الاس ولا بي؟ كتسبق بي، كنقولوا بي كيو ار عاد اس، دونك غنديرو بوليتيك وغادي نديرو سبور. بالنسبه لهادو بروفيسيون اوريجين étude carrière. alors carrière هي الاولى، من موراها étude لان سي دي او، دونك étude. قالت لينا بروفيسيون اي اوريجين، شكون اللي كتسبق الاو ولا بي؟ بيان سور كتسبق الاو، دونك تنقولوا او عاد بي من موراها، دونك نديرو اوريجين وعاد بروفيسيون. صافي. دابا range les mots dans l'ordre alphabétique, observe la deuxième lettre. هنايا واش كتلاحظوا؟ هاد الكلمات كاملين كيبداو ببي، دونك ملي كيكونوا بزاف الكلمات كيبداو بنفس الحرف ما كان باش نرتبوهم كنشوفوا الحرف الثاني، كنقارنوا الحرف الثاني ماشي الاول، حيت هو الاول كلهم بحال بحال. alors politique, personnalité, place, prestigieux. alors هنايا هادي عندها او، هادي او، هادي ال، هادي ار، دونك اللي كتسبق في هادو هي او، دونك غنديرو بيرسوناليتي هي الاولى. الاو كتبعها ال، فاي كنقولوا او اف جي اش اي جي كا ال، دونك كتبعها بلاس. من مورا بلاس مباشره غادي تجيني بوليتيك لان عندي او، والاو عاد كتجي من موراها ار، او بي كيو ار، دونك غادي تجي بريستيجيو. صافي. alors personnalité, place, politique, prestigieux. عندنا هنايا كونو، سيليبر، شامبيون، كارير، كلهم كيبداو بالسي، لكن باش نرتبوهم غنشوفوا الحرف الثاني. عندنا او، او، اش، ا. اذا ا معروفه هي الاولى، كارير. من موراها او لان هذه سيليبر، دونك نديرو سيليبر. من موراها شامبيون لان كنقولوا او اف جي اش، دونك اش هنايا شامبيون. وخلاص كونو اللي فيها او، كونو. alors ندوزو دابا لهاد التمرين الاخير. choisis un des mots entre parenthèses pour compléter la liste en respectant l'ordre alphabétique. عطاونا هنايا مجموعه من الكلمات وعطينا واحد الفراغات، اكثريه ديال الفراغات كاينين في الوسط، عندنا غير هذه اللي كاينه في الاول، ودايرين لي هنايا بين قوسين كلمات اللي غنعمرو بواحد منهم هاد الفراغات اللي خاويه. نشرح لكم التمرين اشنا هو المقصود منه. عندنا هنايا باتيمون، باتيغ، وعندنا باطون، وهذه اللي خاويه خصنا نعمروها يا اما باطو ولا باتيس ولا باتر. اشنو تتلاحظوا؟ الا جيت لهاد الكلمات هادو عندي فين كيتشابهوا؟ كيتشابهوا في الحروف الثلاثه الاولين، بات، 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 دونك هادي باتيمون، باتيغ، باطون. شنو الحرف اللي كاين من مور هنايا؟ كاين هنايا اي وكاين هنايا او. اذا خاصني نحط هنايا واحد الكلمه اللي تكون الحرف ديالها اللي هو من مور اي وقبل من او، ياك؟ يعني شوفوا هنايا معايا، عندي هنايا باطو كاينه او، وهنايا باتيس كاينه اي، وهنايا باتر كاينه تي. اذا شكون هنايا في هاد الحروف اللي ذكرت جاي ما بين اي والاو، يعني اللي ممكن انه يتحط لينا هنا هو باتيس، لانه الا جينا ودرنا باطو ما غادي تصلح، لانك اي ما كتجي قبال منها او، دونك ما غاديش تصلح. ولا درنا هذه باتخ حتى هي ما غاديش تصلح، لان اي تي كتكون من موراها. صافي، دونك نديرو باتيس هي اللي غادي تصلح لينا. بالنسبه لهذه عندنا شوفار، شوف او، شوفي. شنو كنلاحظوا في هاد الكلمات؟ الو كلهم كيتسالاو حد اللي كيتشابهوا حد اف، شوف، شوف، شوف. دونك هنايا خاصنا شي كلمه اللي كتكون فيها حرف اللي جاي من مور اف، كيكون الترتيب ديالو في الحروف كيكون قبل من اف. دونك عندنا شوفور، شودرون، شوميير. شوفوا لاحظوا معايا هنايا عندنا او، وهنايا دي، وهنايا عندي ام.
دونك شنو اللي كيسبق؟ كيتسبق دي. دونك غادي نديرو شودرون صافي. شودرون، شوفار، شوف، شوفي. هكا جاينا مزيان لان الدي هي اللي كتسبق الاف. بالنسبه لهادو عندنا لي، ليتيي، لام. الوغ فاش كيتشابهوا في هاد ال ا كلهم فيهم ال ا. دونك هنايا عندي اي وهنايا عندي اي وهنايا عندي ام. خاصني واحد الحرف اللي يجيني ما بين اي والام. شوفوا عندي هنايا لومب، عندي ام، وعندي لي اللي جاي من هذه بعدا ما غاديش تصلح لان ما فيهاش هذه اوتوماتيكمون ما كايناش. وعندي لاما. دونك شنو غادي نديرو لاما لان ام جايني ما بين اي والام صافي. لاما. وحتى الا كاينه من موراها حيت هاد لومب كاينه من موراها بي والا هي اللي كتسبق بي. داكشي علاش ما نديروش لومب. بالنسبه لهنايا عندي ديكسيونير، ديجيري، ديريكت، وعندنا ديريجي، ديالوغ، ديغ. هما اللي غادي نعمرو بهم الفراغ. الوغ شنو كتلاحظوا؟ عندي هادو فاش كيتشابهوا في الحروف الاولين الجوج دي دي دي، ولكن هذه من موراها سي وهذه من موراها جي وهذه كاينه اغ. اذا كيخصنا واحد هنايا دي اي اللي من موراها شي حرف اللي ممكن يجيني ما بين جي و اغ اللي هو ديغ صافي. هو اغ هو اللي كيجيني ما بين جي و اغ. ما يمكن لياش ندير شي وحده موراها. الا درت ديالوغ لا، حيت ديالوغ الاك سابقه الاي يعني خاصها تكون قبال من هاد الحروف هاد الكلمات. ايديال، ايدي، ايدونتيك، ايدونتيتي. دونك عندنا اي د كلهم كيتشابهوا في ثلاثه الحروف الاولين اي دي او اي دي او اي دي او. دونك هنا عندنا ايسي ايدونتيك ايدول. دونك غادي نديرو ايدونتيك. علاش؟ لانها حتى هي فيها او. الا جيت ندير هذه اللي فيها اي ما غاديش تصلح حيت الاو كتسبق الاي. حيت هاد ايسي غادي تجي من مور ايدونتيتي وخلاص. حتى ايدول ما غاديش تصلح لان فيها او. وحنايا في الالفابي كتكون عندنا الاي عاد الاو. فوالا مي شيغ زاليف، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا من الدرس ديال اليوم. ما تنساوش تخليو لايك الا عجبتكم طريقتي في الشرح. شاركوا لي فيديو ديالي مع الاصدقاء ديالكم هكذا باش تعمل فائده. اذا ما بقى لي الا نقول لكم او ريفوار مي شيغ زاليف.